يا رب لا تجعل لنا جرحا إلا لأمته، ولا كسرا إلا جبرته، ولا ألما إلا سكنته، ولا وجعا إلا أبرأته، ولا ضرا إلا كشفته، ولا حزنا إلا أذهبته. اللهم ابسط علينا من بركاتك ورحمتك وفضلك ورزقك. اللهم إني استودعتك يومي هذا، فلا تجعل فيه ما يثقل صدري، واجعل به ما يسرني يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لي ما قدمت وما أخرت، وما أسررت وما أعلنت. أنت المقدم وأنت المؤخر، وأنت على كل شيء قدير. اللهم إليك مدت يدي، وفيها عندك عظمت رغبتي، وأنت أعلم ما في القلوب، فخذنا إلى ذلك الطريق بعيدا عن ضوضاء الألم، برحمتك يا أرحم الراحمين.